عليكم، أهلا وسهلا بكم في قناتكم قناة كود أند كيور لتعليم البرمجة والفوتوشوب، ودي إن شاء الله هتكون أول حصة لينا أو أول درس في الفوتوشوب. إن شاء الله النهاردة هنبتدي من أول ما نفتح اللابتوب، عشان في ناس طبعا ما اتعاملتش مع اللابتوب قبل كده، بما إن دلوقتي الموبايلات هي المنتشرة وهي الأكثر تعامل أو انتشار بين الناس، فالناس مستسهلاها بما إنها بتبقى تاتش وكده. بس ده طبعا لا يتغاضى عن إن اللابتوب ليه مميزات كتير، ويعني unlimited properties أو advantage، لأن احنا نشتغل عليه سواء فوتوشوب برمجة، يعني مجال أوسع. اللابتوب يعني حاجة واسعة شوية. طيب عشان ندخل على طول في الموضوع، احنا طبعا اللابتوب ده عبارة عن كمبيوتر بس محمول، يعني بيتمسك بالإيد، بيتحط في شنطة صغير يعني. وطبعا بيبقى معاه ماوس أو تاتش باد اللي هي اللي قاعدة مكان الماوس، بس احنا ممكن نحتاج يعني ماوس خارجي برضو مع اللابتوب في شغلنا. طيب احنا أول حاجة عشان نفتح اللابتوب بندوس على زرار الباور، بنضغط عليه بريس. احنا عندنا مصطلحين في اللابتوب بريس، وهو ان احنا نضغط على الزرار او الايقونة، وفي اللي هو كليك، وده كليك واحد بيتعمل بالماوس، سواء كليك رايت او ليفت او يمين او شمال، عشان الماوس ده بيبقى فيه زرارين وبيبقى فيه في النص حاجة اسمها سكرول او زي العجلة كده. تمام، اوكي. طيب احنا دوسنا على الزرار وفتحنا اللابتوب زي ما باين قدامنا كده بالظبط. هنلاقي اللابتوب عبارة عن بيفتح قدامنا حاجة اسمها ديسكتوب أو سطح المكتب، ده عبارة عن سطح ومليان ايقونز أو أيقونات زي بالظبط الابس اللي هي بتبقى في الموبايل أو الابليكيشنز اللي هي عبارة عن التطبيقات بتاعتنا، سواء فوتوز، واتساب، فيسبوك، انستجرام، أيًا كان يعني. هنا بيبقى فيه ألعاب، بيبقى فيه برامج، تطبيقات معيّنة، بيبقى فيه عندنا زي هنا كده عندنا الPC أو my computer، وعندنا الrecycle bin اللي هي سلة المحذوفات أو المهملات، اللي هي لمّا بنحذف حاجة بتروح هنا عشان ما تتحذفش مرّة واحدة، عشان لو حصل خطأ أو كده نعرف نعمل لها restore أو نرجعها. دي الnetwork، وبعد كده دي حاجات بتتغيّر من كمبيوتر لكمبيوتر وعلى حسب تنظيمك أو تنظيمِك يعني الأيقونز على سطح المكتب. طيب تحت هنا على الشمال عندنا حاجة اسمها start أو ابدأ، دي بندوس عليها بتفتح لنا منيو بالشكل ده، برضه بنوصل منها للapplications اللي عندنا أو للصور أو كده. تمام، لو عايزين أي حاجة وإحنا مش عارفين مكانها ممكن نضغط هنا في المربع اللي تحت الأبيض على الشمال ده، جنب علامة السيرش. العلامة دي علامة السيرش هنلاقيها كتير في الكمبيوتر. هنكتب هنا أي كلمة إحنا عايزينها، مثلًا عايزين control panel أو لوحة التحكم، بنكتب يدوب أول كام حرف وبتظهر لي زي كده، بندوس عليها كليك واحد بتتفتح قدامنا زي كده. طيب مهم جدا أول حصة لينا النهاردة إن احنا نعرف إمكانيات الجهاز بتاعنا وهل هينفع يشغل فوتوشوب أو لأ. هنعمل الحوار ده ازاي؟ هنعمله بسهولة جدا. عشان نسهل على نفسنا احنا عايزين نشوف السيستم بتاعنا الهارد بتاعه كام، البروسيسور او المعالج بتاعه كام، الرام بتاعته كام. فاحنا هنيجي في السيرش هنا هنكتب كلمة سيستم SYS، ظهر لي اهو السيستم وتحته حاجات. احنا عايزين نعرف الرام مثلا كام والحاجات، هنجيبهم كلهم من هنا. في هنا سطر بيقول لي show how much RAM is on this computer، يعني الكمبيوتر ده الرام بتاعته كام. هنضغط على كليك واحد هتفتح لنا الصفحة اللي قدامنا دي. ده الديفايس نيم، طبعا انتوا بتبقوا مسمينه او هو متسمي عادي. البروسيسور او المعالج هو اللي تاني واحد ده. البروسيسور ده مكتوب قدامه اهو انتل، يعني النوع انتل كور. الكور ده حلو جدا، يعني بيبقى بيبتدي من كور 2 ديو او 2
الحد التاسع حاليا. أنا عندي الكور i5 بنعرفه من الرقم اللي ورا الاي على طول i5، يعني كور i5 يعني ده النوع الخامس. طب الجيل بنعرفه بإيه؟ بنعرفه بالرقم اللي وراه، نشوف أول رقم كام، 7، يبقى ده جيل سابع. لو لقيناه 3 أرقام بس بيبقى ده عبارة عن الجيل الأول. طبعا السابع كويس جدا، وبرضه الخامس ممكن يبقى حلو برضه. آه، لو الاي ده i3 ممكن، بس عايزين جيل عالي عشان يشغل. طيب الرام بتاعتنا كام هنا؟ أنا الرام بتاعتي 8، برضه لو 6 بتنفع، وممكن لو 4 برضه تشغل معانا. بس احنا مش محتاجين غير دول نعرفهم. اوكي، تمام. خلاص كده النهاردة عايزاكم كل واحد يكتب لي السيستم بتاعه والرام والهارد ديسك ليه كام، وده هيعتبر أول تطبيق لينا على الكمبيوتر. ومن بكرة إن شاء الله هنبتدي، أو من الدرس الجاي يعني هنبتدي نشوف ازاي هنسطب الفوتوشوب عندنا وهننزله ازاي، وازاي هنبتدي نشتغل عليه. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.